نهاركم زين، نهاركم طيب مشتركاتي الغاليات. ان شاء الله يلقاكم la vidéo تاعي تاع اليوم في احسن احوالكم. قبل ما نبداو ما تنساوش تصلي وتسلموا على سيدنا محمد عليه ازكى الصلاة وافضل التسليم. كيما راكم تشوفوا في la vidéo اليوم جيتكم انا سميتو مطلوع اكسبريس، يجي بزاف هايل وبزاف ساهل. استعملت فيه انايا هذا المطلوع خليط بين السميد، درت السميد المتوسط وفرينة القمح الكامل. صدقوني يجي مطلوع من اروع ما يكون. وكما تشوفوا الكوزينة خاطي الكوزينة تاعي، انايا كنت في دار بابا ويما ربي يحفظهم ويخليهم تاج فوق روسنا. ودرت هذا المطلوع قلت نصوره لكم بلا ما نطول عليكم. نروح نشوفوا المقادير. انا درت زوج كيسان ما دافي، الكاس يرفد 200 مليلتر. انا كان ما عنديش السكر بودر هذاك المرحي، درت تاع الحبات، درت 3 حبات تاع السكر، زدت معهم مغرف ونص خميرة الخبز. كما تعرفوا درك الحال بارد، ونزيدو 3 مغارف تاع الزيت. بعدها نزيدو الكاس الاول تاع السميد. السميد تاعي هزيت طول من الشكاره، سميد متوسط. نخلطو مليح مليح الكاس الاول. بعدها نضيفو الكاس الثاني كما راكم تشوفوا في la vidéo. هذيك اختي اللي معايا cuisine ام جواد. نخلط. بعدها نزيدو مغرف كبيرة ممسوحة تاع الملح، نزيد نعاودو نخلطو. بعدها نستعملو كيما تحبوا، تحبوا تستعملوا ال bras mixeur، تحبوا تستعملوا ديروا في ال hachoir. نخلطو مليح مليح حتى يذوب لنا دوك الحبيبات تاع السميد. بعدها نضيفو هاد، نبداو نشيحو كيما نقولوا بالفرينه هذه كيما قلت لكم تاع القمح الكامل. صدقوني فرينه بزاف هايلة، وتقولي عليها سميد ماشي فرينه. نخلطو ب le fouet. بعدها نستعملو اليد، نبقاو نضيفو هذيك الفرينة بالتدريج حتى نتحصلوا على عجينه تكون طرية. كما تعرفوا عجينه المطلوع ما نشيحوهاش، تجي طرية، تجي طرية وما تلصقش في اليد، باه يجيكم المطلوع تاعكم خفيف. نحطوها فوق plan de travail ونبقاو نزيدو في هذيك الفرينة كما قلت لكم تقول عليها سميد ماشي فرينه. نبقاو ندلكو في هذاك المطلوع تاعنا حتى نتحصلوا على القوام المطلوب. بعدها ندهن يدي بشوية زيت ونقرص هذيك العجينة تاعي. انا درتها على 3 خبزات. هنايا في الاول نخليها ترتاح حوالي 5 دقائق حتى تهبط لي باه نقدر نطرحها. كما راكم تشوفوا نرشوا هذيك الفارينه، نخليو الخبزة تاعنا يرتاحوا 5 دقائق باه نقدروا نطرحوهم. كي يفوت الوقت نطرح هذاك المطلوع تاعي، وكيما تحبوا ديروه خشين، تحبوا ديروه رقيق. انا هاد المرة درته رقيق. وفي الاخير كما راكم تشوفوا نديرو بالحلال باه يطيب لي على وجه واحد. وبربي ان شاء الله راح نزيد نتقاسم معاكم وصفات اخرى تاع المطلوع. نزيدو نخليوه كي نطرحوه هكذا حوالي 10 دقائق حتى ربع ساعة، نخليوه يخمر في مكان دافي. الطاجين تاعي كنت حطيته يسخن على النار، على نار متوسطه. بعدها نبداو نطيبو في المطلوع تاعنا. كيفوتو حوالي دقيقتين ولا 3. كما راكم تشوفون نبداو نحوشيو فيه باه يطيب لنا على وجه واحد. وهذه هي وصفتي لنهار اليوم. ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.